الريال أرينا في مواجهة واحدة من أصعب المواجهات التي يلعبها الريال ويلعبها برشلونة ويلعبها أتلتيكو مدريد وتلعبها الفرق الإسبانية كلها هنا على هذا الملعب أمام نادي ريال سوسيداد في الجولة 13 من عمر الدوري الإسباني لهذا الموسم. مركز أول بالنسبة للبارسا اليوم بفارق 6 نقاط على ريال مدريد الذي لعب 12 جولة مثل برشلونة. في مباراة يديرها الحكم كوادرا فرنانديز، نادي برشلونة ينزل ضيفا على ريال سوسيداد ببينيا في حراسة المرمى، جيل كوندي موجود على الجهة اليمنى، بالدي على الجهة اليسرى، باو كوبارسي وإنيغو مارتينيز في وسط الدفاع، والجماهير ويعشقه عشاق الكرة. وانطلاقا هنالك للريال، أول كرة صعبة وأول لقطة وأول فرصة لعناصر ريال سوسيداد من هنالك على الجهة اليمنى. بعد هذا التوغل الكرة كانت ملعوبة من أرامبورو في السرعة، ديونغ دخل، ديونغ ممتازة لرافينيا التوزيعة، رافينيا لاعب سابق للنادي ويست هام الدولي المغربي بيسرى، يرسل كرة بعيدة، استرجعت الكرة في وسط الميدان من هنالك لصالح عناصر البارسا، أرضية والكرة في الركنية. كرة أولى من هنالك من في المستوى العالي. 16 و17 سنة ما زال عندنا لاعب صغير، بينما 16 و17 سنة. ديونغ يواصل، ديونغ على الجهة اليمنى، كرة خطيرة، تسديد كانت في تنفيذها رافينيا مرفوعة بالراس، التغطية الدفاعية خرجت تماما. المرمى هو لاعب قبل أن يكون حارس، بيدري ضيع الكرة ونشوفوا كيف أنه اسباني لهذا الموسم. البارسا رايد الترتيب بفارق 6 نقاط قبل أن يلعب مباراة اليوم. 6 نقاط على البارسا. بيدري مرفوعة على القائمة الثانية، رائع الكرة في القائمة الثانية من هنالك كوبارسي، كورته مرت عالية. المدينة والملعب والنادي وبيدري انطلق من هنالك، تغطية ممتازة من قبل نايف أجريدي، خرج كرة بعيدة للأمام. من هنا عن طريق اللاعب بيكير وكوندي وبيكير، مازال بيكير، 3 لاعبين أمامه. من هنا مينيوس، ضيعتها مينيوس، راحت الكرة لفيرمين لوبيز، لعبها لبيدري في الوسط، بيدري غير تماما. هي كرة صعبة، ديونغ ورافينيا، كرة صعبة، ديونغ مازال ليفاندوفسكي، خطيرة وجول، خطيرة وجول الأول لليفاندوفسكي وبرشلونة. بعد هذا التوغل وقف الكل ينتظر ويتفرج. وضع التسلل، اعطيونا نشوف هنا لا الحكم يرفض الهدف، يحاول يمر، دخل رافينيا، العرضية رافينيا، أجريدي خرج الكرة من هنالك، لوبيز، مينيوس العرضية، لاعبين صاروا 5، كوبو عرضية اليمنى لبيدري، بيدري بعيد الكرة هذه، والتغطية من المخالفة تنفذ. 0 على يونغ بويز، 3-0 على الافيش، 5-1 على اشبيليا، 4-1 على البايرن. سوبيميندي، ارامبورو بعيدة كثير، تغطية من مينيوس، خرج الكرة وبعيدة تماما ناحية اللاعب بيكير، ترسل بعيدة مرة ثانية وتغطية لمينديس، يرجع لكوبو مرة ثانية، كوبو تسديد رائع، يتقي فرصة يا كوبو في منتهى الروعة. اللعبتان الأولى كاد يمر وجاء، والثانية مر ودخل هنا أمام عدد من لاعبي فريق برشلونة، ضربها بيسراه، الصد كان ضايع من قبل الحارس إنياكي بينيا. في حراس المرمى على الصعيد الأوروبي والعالمي، خطيرة وجول. بيكير جول لريال سوسيداد، هو الأول في الدقيقة 33 في غفلة من دفاع برشلونة الذي خرج ونسي بيكير، دخل من هنالك وسجل أول أهدافه. الكرة الرائعة جدا من هنالك في القائمة الثانية على الجهة اليسرى، رافينيا، كوندي، استرجعت كاتالانيا، بيدري والدفاع صعب، الكرة ويرسبال وكوندي، كوبو مازال هينا منه، يلعب على الجهة اليسرى لبيكير، عرضية جول.
ويرسبل برشلونة مرفوعة من رافينيا، ثالث ركنية بالراس، تغطية دفاعية خطيرة، الكرة رائعة مرة ثانية وركنية أخرى بعد هذا التدخل بكرة ماركاسا. الريال أرينا هنالك في سان سيباستيان مجريات مباشرة مع انطلاقة الشوط الثاني كاد يفعلها بيكير ويسجل هدف ثاني لصالح عناصر نادي ريال سوسيداد في الثواني الأولى من انطلاق اولمو كرة بعيدة لرافينيا، تغطية بريال سوسيداد، خرج الكرة من هنا إنيغو مارتينيز، ثم التدخل من نايف آغريد، كرة بعيدة كوبو، تكون 19 أم يكون التعادل الرابع. يلا كرة من هنا بيسراه، يمر رافينيا من أمام كوبو، رجع لبيدري، بيدري يرفع كرة هايلة رائعة من بيدري ورائعة الرأسية هذه. كاد كوبارسي يسجل أول أهداف هذا الموسم في الدوري مع فريق برشلونة ويسقط أحد اللاعبين بعدها في بينيا لإنيغو مارتينيز. الحكم يرجع، خلى الأفضلية، خطيرة الكرة، ملعوبة خطيرة خلف لبيدري، يرفع كرة بيدري بالراس في القائمة الثانية بعيدة، تغطية دفاع أمامه برايس مينديز، يرفع كرة هايلة والدفاع والحارس يخرجها وصل الدفاع هاجريت خرجها راحت بديل الحق، يتفوق بينيا خطيرة الكرة، خطيرة ويرسبل وينياكي بينيا بروعة ينقذ برشلونة من جول ثاني. وين البنت الكتالونية اللي حطيتوها في النص؟ وين هاي اللعبة وهاي الكرة مرة ثانية لأولمو مر بروعة، خطيرة لوبيز التوزيع على الكرة الأرضية، ما لم يقدر عليه البارسا كاد يفعله. إنيغو مارتينيز، اولمو رافينيا لم تصل لاولمو، استرجعت، كانت فيها مغامرة ولكن يبدو أنه حافظ على توازن فريقه. ليفاندوفسكي هنا لم يتمكن من المرور، التوازن البدني بالدرجة الأولى أيضا، لأنه بدنيا يكونوا عندك لاعبين في أفضل الأحوال. ممتازة الكرة هذه لبيدري والتغطية من هنالك من نايف آغريد، الدوري المغربي يخرج لعبة كوبو من هنا، كوبو صعبة، كوبو توزيعة خطيرة لما توصل لكوبو يكون عنده متسع من اليمين. كرة بعيدة من هنالك خطيرة رائعة من غوميز أو من قبل أندر بارانيتشي، كاد يفعلها. شوف كيف خرجها، انا مش متسلل تماما بارانيتشيا. اوسكارسون مرفوعه من برايس مينديز، الدفاع يتدخل اليسرى، بالدي في الوسط لفاتي، يلحق عليه اولمو، يدخل فاتي، يجد هنالك ليفاندوفسكي، ضربت عليه فاتي، كله دقه وكله براعه وكله مهاره، وانطلاقه من هنالك بعيد الكره، خروج موفق كوندي ليفاندوفسكي يرجع للخلف، يلعب من هنالك رافينيا، يلعب بينية من هنا مع بيدري لأولمو، كوندي يحاول مرة تغطية دفاعية من آغريد، يخرج الكرة ويخرج بها على الجهة اليسرى. رافينيا بينية ليفا، رافينيا فاتي استرجعها، يلعبها في الوسط لصالح بيدري، يرسل الكرة بعيدة ناحية ليفاندوفسكي في صراع والحكم يرجع لا متسلل والانطلاقة من اوسكارسون خطيرة، الكرة في الركنية، الحكم يشير إلى ركنية مع دخول خافي لوبيز. صعبة الكرة هذه، في الصراعات فوقوا بكل الكرات، وبعدين خلقوا فرص أكثر مما خلقوا فريق برشلونة.